تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر في آيات الله. لا تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر في آيات الله. لا تجعل لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله. هل يحزن من أيقن حقا أن الفعال هو الله. لا تجعل لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله. هل يحزن من أيقن حقا أن الفعال هو الله. من كان الله له مولاه هل يقنط من كرم الله. لا تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر في آيات الله. الله يناديك سحيرا قم واسأل يا عبد الله. فاسألني أعطك ما ترجو لا تطلب من غير الله. إن كنت مريضا يا عبدي فأنا الشافي وأنا الله. أو كنت كسيرا هل أحد يجبر كسرك غير الله. مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله. وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله. مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا